عند الإشارة تكون الساعة 7 صباحا. هنا رباط إذاعة المملكة المغربية. نجيك من الاخر، انا ملي كيف عمري 27 نشوف اللي في مصر، انا نعشق مصر، انا نتمنى المنتخب المصري يفوز ان شاء الله نتيجة ثقيله ان شاء الله. 3-0 3-0 الفريق المغربي 0 بالك توصل برونوغاسيون خاطش ماتش واعر، ومروك كيما نقولوا صحه مليحه بصح ما فيهاش بنغلاديش، ومصر تربح ان شاء الله. قدرت تكون 2-0 دو ا بصح انا ماذا بيا 5-6-7-8-9 شي 8-0 13-0 صافي الغالب الله. مين طفى النور؟ ايه اللي حصل ده؟ ايه اللي حصل ده؟ اللي انا هعمله دلوقتي ده عايزه يوصل لكل العالم، انا لازم اقول قدام العالم كله ان احنا مش قد المغرب، احنا مش قد المغرب. 3-0 3-0 3 الفريق المصري 3 اهداف الفريق المغربي 0. ما شفناش جون المغرب. فين الجون بتاع المغرب؟ ما شطتش عليه شوطه. طب والله العظيم منتخب المغرب كان بيلعبنا وهو واقف. ايه يا محا ده مدينا 6؟ والله العظيم انا بقول لكم منتخب المغرب اترقف علينا. كلمه واحده اللي جايه اقولها لاخوات المغاربه اشقاء يعني شقايق مع اخوات، فباذن الله باذن الله يا رب باذنك يا رب، لو سواء يعني منتخب المغرب خسر ومنتخب مصر كسب باذن الله احنا اخوات، ما فيش اي حاجه تتغير، هتفضل علاقتنا كده اخوات. A few moments later. يا جماعه كل لما اعمل ريفريش الاقي المغرب جاب جون في ايه؟ والله كبرت الموضوع وعمال اقول لكم اشقاء وما اشقاء وبتاع كده، حد يعمل كده في شقه؟ جماعه احنا ما خسرناش، لا احنا اتهنى حرفيا. 0 دي والله العظيم عشان حق ربنا، علشان احنا اكيد مش هنتساوى في الاخر، اللي اشتغل واللي ما اشتغلش. 5-0 اللي هم كسبانيننا بيها المغرب دي هو ده المفروض كان يحصل من البدايه، لان الطبيعي جدا ناس بتتعب، واصلين في كاس العالم لعبوا ثالث ورابع، عندهم اكاديميات من وماخدين الناشئين من تحت وعاملين انفراستراكشر ليهم مظبوطه وبيأسسوا من تحت اللعيبه بشكل مظبوط، عشان كده واصلين النهارده معانا. الناس بتلعب عادي، ما هماش تعبانين، احنا طول الوقت بنلعب ان احنا مجهدين بدنيا. الرباط ده بمعنى الكلمه والله العظيم. المدرب اللي معانا حلو جدا جدا، السادس الحمد لله، والف مبروك لمنتخب المغرب، حقهم الناس بتشتغل، دي نتيجه تعبهم وشغلهم، حاجه فير يعني، حق الله فير جدا 100%. مبروك جدا لمنتخب المغرب لانهم بجد يشرفوا يعني، العيال واللعيبه وطريقه اللعب وكل حاجه هم عاملينها هي حاجه تشرف. التركيز افكتيف ازاي، كلينيكال ازاي على الجون، كل حاجه بصراحه هم يشرفوا، ده حق ربنا. نتيجه 5-0 دي ده حق الله. هم المغاربه مش احسن منك ولا منا علشان يفوزوا عليكم بالنتيجه دي؟ ايه النتيجه دي؟ ايه اللي احنا شايفينه ده؟ دي قله ادب يا جماعه، ده ملهاش تفسير واحد غير ان ده قله ادب قرويه. مفيش كلام يتقال، الحمد لله ان الحكم صفر. الحمد لله ان الحكم صفر وخلص الماتش، الحمد لله ان كمان 10 دقايق كمان الماتش كان هيبقى 12 مش 6. منتخب المغرب الاولمبي فاز على مصر وخد اول برونزيه في تاريخ العرب عموما 6-0. ما هو واحد هتبقى زي 2 زي 3، يعني انت لو كنت فزت واحد برضو كنت تاخد البرونزيه، ما هو مفيش عدد معين فاهم، مفيش اجوان معينه، يعني لو كنت فزت 4 ما كنتش هتاخد، لو كنت فزت واحد ما كنتش هتاخد، لا لو فزت واحد برضو 1-0 تاخد البرونزيه عادي، مش لازم 6 فاهم. مش عارف ايه، مصر خسرت 6-0 من المغرب. ايه القوه الضاربه دي؟ ايه المنتخب المنظم ده؟ ايه الروح القويه دي؟ خلاص انا بعدت عن الذهبيه البرونزيه بتاعتي، ما احترم لاي حد بقى، هو ده المغرب. ما ينفعش يخش ما ياخدش ميداليه، ما ياخدش حاجه، التاريخ ما يتسجلش. سبحان الله. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده
ده قلة أدب مش ماتش. احنا لو بنلعب 9 لعيبة مش هيبقى شكلنا كده يا جدعان. ايه الهبل ده؟ حرام والله حرام يبقى شكلنا عامل كده. حرام شكل منتخب مصر يبقى عامل كده. يا نهار اسود يا نهار اسود على خط الدفاع. يخرب بيت الناحية اليمين. الله يخرب بيت ام محمد شحاتة. انت ايه يا عم؟ انت مفيش كورة بتقطعها، مفيش كورة بتصد فيها. يا نهار اسود على خط الدفاع. يا لو على خط الدفاع. يا نهار اسود يا نهار اسود يا نهار اسود. فضيحة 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 فضيحة. سفيان رحيمي 8 جوال، اللاعب الكبير اللاعب الكبير سفيان رحيمي 8 جوال مع المغرب. يا نهار اسود يا نهار اسود. Médaille de bronze pour les frérots marocains. Félicitations à eux. Vraiment, ils ont fait une top compétition. On est content, mais déçu à la fois. Vraiment déçu. Je suis déçu de fou, les gars. Content parce qu'ils ont fait une très belle compétition. Ils ont une très belle équipe. J'ai pris beaucoup de plaisir à les regarder jouer. J'ai regardé tous leurs matchs dans l'intégralité, du premier jusqu'au match de la troisième place. Mais déçu, on est déçu, les gars. On est déçu parce que j'avais déjà fait un débrief sur le match contre les États-Unis. Et j'étais persuadé, j'étais sûr et certain que le Maroc allait partir en finale parce qu'ils avaient les capacités pour. En fait, cette équipe, on est déçu parce qu'elle méritait 100 fois mieux. Le match contre l'Espagne, je l'ai encore en travers de la gorge. Parce que moi, comme je l'avais dit dans mon débrief, pour moi, il n'y avait personne qui pouvait s'avancer face à eux, à part l'équipe de France. Parce que le jeu qu'ils produisaient, les gars, il n'y avait personne qui jouait mieux qu'eux. Après, malheureusement, c'est les aléas du football. On gagne, on perd, c'est comme ça, ça fait partie du foot. Mais je l'ai encore en travers de la gorge. En tout cas pour eux, parce que franchement, de ce que j'ai vu, c'était vraiment une équipe que je voyais super loin, minimum en finale. Mais bon, en tout cas, une médaille de bronze, c'est pas à sous-côté, ça reste une belle médaille. Et attention les gars, attention pour le continent africain et pour ce qui va se passer dans le monde, Inch'Allah, va falloir faire très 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 gaffe au Maroc. Parce que l'équipe que j'ai vue, cette équipe de jeunes les gars, elle n'est pas là pour rigoler. Voilà, c'est tout pour moi.